السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله. اليوم بفضل الله عز وجل 2025 شهر 4 فيه 30 غادي نغرسوا واحد الزيتونه هي فين يا الاخوان. تعطلنا في الغرس ولكن ماشي مشكل لان الماء موجود، وثاني حاجة غرقنا له مترو، يعني تبارك الله ما شاء الله. جيت في هذا المنحدر ديال الجبل، احنا كنحيدوا هاد الغابة هذه كاملة كنحيدوها باش تطلع هي مرتاحة ان شاء الله باذن الله. دابا غادي نبداو العمل ان شاء الله. صح. اللهم يسر، بسم الله. انا خير دوان هذا. تبارك الله، الله يبارك. الصدقة الجارية اللي درتي. الله يبارك اخي، الله يبارك. الله يجعلها خير في الميزان ان شاء الله. امين. هذه الشجرة اللي غرسنا اليوم والحمد لله. اللهم بارك. الله يبارك فيها. انا خير دوان. تبارك الله. ولكن غرقتي لا تبارك الله مترو معلم. تبارك الله. دابا هذه راه ما عندي ما نقول لك، ما تنساش التاريخ هذه. ياك. معها قصه. سبحان الله ما شاء الله، جات واحد التكديسه في راسي، شوف. ايه اللهم بارك. عجيبة كيفاش. الحمد لله. ياك. محمد تحياتي.